فريده اختي. الحاجه الوحيده اللي عمري ما كنت اتخيلها، انا حاسس اني بتفرج على فيلم هندي. ما انت فعلا في فيلم هندي يا جابر. امال كنت فاكر ايه؟ ان انا هشتغل بالشهاده بتاعتي وانا ب 360 جنيه في الشهر، ولا انا عايش بمرتبك اللي ما بيكفيش من تاني يوم ما بتاخده؟ فوق يا جابر، فوق. انت في واحده بتسمي النزاهه واحده، ان كل شخص نزيه عندك ده يبقى واحده. اقبض على اختي. انت اصلا مش هتعرف تقبض عليا، عارف ليه؟ عشان انا مع الناس اللي ما بتختارش.